Mes chers étudiants, السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو اخرى ديما في لاسيري نتاع لا مانيبيولاسيون ديال داتا جريد فيو. اليوم كما وعدتكم الحصه اللي فاتت غادي نخدموا على لي زيفين باردون نخدموا على لي زيفين. صافي دير غادي نخدموا على لي زيفينمون، صافي دير ملي غادي يوقع الكليك على داتا جريد ديالنا. على سبيل المثال خصكم تعرفوا بلي ان دابا ما كنخدموش بواحد الكونترول عادي. انت خدام باغ اكزومبل على ان بوطون، داكوغ، ان بوطون ملي غادي تجي تقول لي غادي نخدم على كليك، داكوغ، غادي نخدم على كليك باين بلي كليك ولا دوبل كليك. علاش؟ باسكو عندك لا سيرفاس، عندك لا زون الكليكابل، عندك غير واحد المستوى واحد. هنا ملي كنكونوا نهضروا في داتا جريد فيو لا، عندنا بوكو د زون. باغ اكزومبل عندكم هاد لا زون غريز، عندكم هاد لابارتي الفوقانيه هادي، داكوغ، عندكم هاد لابارتي اللي من هنا، داكوغ. دونك هادي سي زون 1. حنا نهضروا على لا زون 1 حيت علاش؟ حيت دابا حنا غادي نكونوا نهضروا على ثلاثه نتاع لي زيفينمون ديفيرون اللي خصكم تفرقوا بيناتهم. ليفينمون الاولاني هو كليك على من؟ كليك على الداتا جريد فيو ديالك، داكوغ. ليفينمون كاين واحد اخر، كاين ان اوتر ايفينمون، هو انك ملي كتكون تكليكي هنا كيلكو باغ، تكون تكليكي كيلكو باغ في لا سيلول هادي. سي اون سيلول، انا ديجا هضرت لكم على هاد لو بوين هذا. سي اون سيلول هي التقاطع ما بين شنو؟ لا سيلول هي التقاطع ما بين لا لين مع لا كولون. تقاطع ديال اون لين مع الكولون كيعطيني ان سيلول، هادي سي اون سيلول، داكوغ. دونك انت ملي كتجي كتكون خدام هنايا راك خدام في هاد لا سيلول هادي. ملي كتجي تخدم في هاد لا سيلول بلاتي راه عندي هنايا الزوم كيدير فوالا باردون. دونك هنا ملي كنكونوا خدامين هنايا، انت خصك تكون عارف بلي على من راك خدام. هاد لا سيلول هادي فيها هاد لابارتي هادي، داكوغ، فوالا. هادي هنا على من راني خدام. هنا الا كليكيت هنا غادي يكون يخدم عندي ليفينمون سيل كليك، داكوغ. وإلا سي كليكيت فوق الكتبه، فوق لو كونتوني هنا، يعني هاد لا سيلول هادي الكونتوني ديالها هو هذا، داكوغ. هنا راك تخدم على سيل كونتنت كليك. ثلاثه ديال المستويات قلنا دي جي في كليك، يعني كليك على من؟ كليك عندك كليك على الداتا جريد فيو ديالك، داكوغ، كيلكو باغ. وعندك كيوقع واحد الكليك ملي كتكليكي هنا، داكوغ، هنا كيلكو باغ كيوقع السيل كليك. وهنا ملي كتكليكي على الكتبه، كيوقع ليفينمون سيل كونتنت كليك. جو ميكسبليك باغ اكزومبل هنا في لابارتي في الاخر ديالنا. هنا باغ اكزومبل غادي تشوفوا عندي باغ اكزومبل عندي هنايا على من؟ هادي دي جي في سيل كليك، داكوغ. وهادي داكوغ، هادي كانت ديجا عندنا. شوفوا هادي دي جي في كليك، داكوغ. راني غادي نحيد، شوف غادي نحيد ميساج بوكس، غادي نقول لك هنا ايفينمون داتا جريد فيو كليك، داكوغ. شوف هو اللي غنخدموا عليه. غادي نمشي سيل كونتنت كليك، غادي نحيد له سيل كونتنت كليك، غادي نحيد له لو كود. هذا الكود غادي نشرحه لكم بلاتي، داكوغ. غنحيدو نشرحه لكم بلاتي. دابا اللي راني مخلي انايا، راني مخلي الكليك. شوف بغيت هذا الميساج خصكم تحضيوه فوقاش غادي يبقى يبان. فين ما كليكيت غادي يبان هذاك الكود. فوالا. وغادي نمشي، داكوغ، غنستنى ليكزيكسيون. غادي يطلع ليكرون ديالي. غنعمر شي حاجه في نامبورط كوا، غادي نعمر نامبورط كوا. غادي نعمر باغ اكزومبل، ريغاردي هذا
هذا جو في اجوتي هنايا داكوغ باش تشوفوا معايا داكوغ. دونك هذا شوف كليكيت هنا يخرج الميساج، كليكيت هنا الفوق يخرج الميساج، كليكيت في لا سيلول يخرج الميساج، كليكيت هنا يخرج الميساج، كليكيت في لونتيت يخرج الميساج. يعني لو كليك فين ما كنت، شوف غادي نكليكي في الكري يخرج الميساج، نسيليكسيوني لا لين يخرج الميساج. علاش؟ سافو دير لو كليك غادي يوقع في كاع هاد لا زون هادي كامله، لو كومبو ديالي كامل غادي يوقع فيه لو كليك تو طونشي فين ما كليكيت سا مارش. هادي لا بارتي الاول. غنرجعو هذا داكوغ، غنرجعو هذا نديرو بوز، غادي نديرو لهذا نرجعوه بحال هكذا ونمشي نليبيري الكود نتاع سيل كليك لو ديرني. شوف تي جي في سيل كليك غنليبيريو هاد لو كود، ليبيريو هاد لو كود ون كونتينيو، اون فا كونتينيو. اوكي regardez maintenant ce qui va se passer. Voilà, maintenant regardez ملي راني نكليكي في البلايص اللي عندهم علاقه. دونك هنا علاش؟ باسكو كلشي هذا تابعه مع لو ريست. ولكن دابا regardez غنزيدو اون اوتر لين، جو في اجوتي اون اوتر لين باش تفرقوا بيناتهم. فوالا اجوتي، فوالا. شوف دابا الا كليكيت هنا سا مارش ايفنت كليك، الا كليكيت في الكري ليفينمون ما كيصراش باسكو الكليك راني حيدت له الكود نتاعو. الا كليكيت هنا سا مارش، علاش؟ باسكو سيليكت بحال لي هادي بحال اون سيلول داكوغ. كليكيت هنا اوكي سا مارش، كليكيت هنا اوكي سا مارش داكوغ. سا سي دي سيل كليك داكوغ، سا سي دي سيل كليك. شوف كليكيت هنا حتى هي سا مارش، بصح غادي تشوفوا بلاتي بلي عندنا غادي يكون عندي جوج. الفرق ما بين انني نكليكي فوق لي ونكليكي برا على لي سو سون دو ايفينمون ديفيرون. نكليكي برا على لي دابا راه يخدم غير السيل كليك باسكو هو لو سول اللي راني مخليه داكوغ، هو لو سول اللي راني مخليه داكوغ. شوفوا دابا غادي نمشي وغادي نليبيري غير واحد لا ليني عند السيل كونتنت كليك باسكو هو اللي كيتقترح علينا بار ديفو داكوغ، هو اللي كيتقترح علينا بار ديفو هو هاد ليفينمون هذا دي جي في سيل كونتنت كليك. سافو دير ملي تكليكي على لو كونتوني، تكليكي على لو كونتوني باغ اكزومبل غادي نجي ندير هنا، ندير هنايا ميساج سامبل. هنا غادي نجي ندير هنا بيتي ميساج سامبل داكوغ، ندير هنا بيتي ميساج سامبل. غادي ندير ميساج بوكس داكوغ، ندير ميساج بوكس بوين شو داكوغ، بوين شو باش تلاحظوا معايا مزيان. ميساج بوكس بوين شو غادي ندير لكم هنا ايفنت داكوغ سيل داكوغ كونتنت كليك. سافو دير كليكيتو على لو كونتوني، ما كليكيتوش غير على لا سيلول ببساطه. ريغاردي دابا كيفاش غادي يوقع. فوالا كونت ملي غادي نرجعو هنا شوفوا من كليكيو ما كليكيتش في الكتابه، صافي جو كليك با سور ليكريتور سي سيل كليك. بصح الا كليكيت فوق داكوغ دونك خصو يعطيني يعطيهم لي بزوج ايفنت سيل كونتنت كليك. وقعت علاش؟ باسكو هاد ليفينمون هذا موجود معانا باسكو او ميم طون راك كليكيت في لا سيلول ياك وكليكيت سور لو تكست. شوف من نكليكي هنا يوقع غير سيل كليك، ومن نكليكي هنا داكوغ يوقع سيل كليك ويوقع سيل كونتنت كليك بزوج. حنا نورمالمون غادي نقول لكم انا بلي لو ليفينمون لو بلوس يوتيليزي شكون هو السيل كونتنت كليك. باسكو كونت فو كليكي، شوف سوفون كونت فو كليكي على ان داتا جريد فيو عندك الغرض نتا بلا سيلول داكوغ، وسوفون في لا سيلول نتا من كتكليكي عليها كيكون عندك واش دا، كيكون عندك الغرض بلو كونتوني نتاعها. ولكن خصك تعرف انك ملي كدير سيل كونتنت كليك كيوقع سيل كليك، ومن كيوقع سيل كليك كيوقع الكليك داكوغ. خصك تعرف ملي دير كونتنت كليك يوقع السيل كليك، ومن دير سيل كليك راه كيوقع الكليك. دونك هنا دائما بصح العكس لا، الا وقع غير الكليك ماشي اوتوماتيكمون يوقع سيل كليك. نقدر نكليكي هنا هاد البلاصه هادي ريغاردي يا با د سيلول، ونهار يوقع سيل كليك نقدر نكليكي في هاد لا زون ما كليكيتش على ما كليكيتش على لو كونتوني، دونك سيل كونتنت كليك ما يوقعش. بصح انت الا جيت كليكيت على بي وقع السيل كونتنت كليك، وراك بويسكو تشوف ان سيلول وقع السيل كليك، اي بويسكو تشوف داتا جريد فيو وشنو وقع الكليك. دونك غادي يكونوا وقعوا هادو بثلاث
يكونوا وقعوا هادو ثلاثه. بون عندي ان اوتر افونتاج في ليوتيليزاسيون ديال سيل كونتنت كليك هو انه غالبا ملي كنكليكي جو بو اكسيدي لواش جو بو اكسيدي لهاد لو تكست. داكوغ الوغ هنا غادي نرجعكم معايا دابا ليفينمون. بون هذا جو صاي هذا جو ني با بوزون حيت علاش عندي حوايج وحدين اخرين بلوز انتريسون اللي غادي نتعاملوا معاهم. شكون هما؟ باغ اكزومبل هذا جو في لو سوبريمي. الوغ دابا لاحظوا معايا غادي نبقى نليبيري وحده بوحده. دابا الا ليبيريت هاد الميساج شوف كنقول dgv.currentRow.index current row. شوف انت ملي كتجي تكليكي على واحد لا سيلول كليكيت هنا لا بيتيت فلاش كتطلع معانا يعني tu peux récupérer la ligne courante اللي راك فيها. وهنا كيسكو جو ريكوبير لاندكس ديالها. ها وحده عقلوا معايا يعني هنايا باغ اكزومبل الا كنت في هذه المرحله هذه غادي يقول لي لا ليني كورونت لاندكس ديالها زيرو. الا كنت في هذه غادي يقول لي لا ليني كورونت لاندكس ديالها شحال زوج. غنرجع هنا جو في ليبيري لو دوزيام ميساج. هادو غير بوغ فوز اكسبليكي. شوف dgv current cell point value. شكون هي الكورنت سيل؟ كورنت سيل هي هذيك اللي كتكون زرقاء. الا كليكيت هنا غادي تولي زرقاء هي كورنت سيل. كليكيت هنا تولي زرقاء كورنت سيل. بيان سور الكورنت سيل دائما كتكون في كورنت رو. لا سيلول كورونت دائما كتكون في لا ليني كورونت. ما يمكنش لا سيلول تكون زرقاء هنا ياك وهاد البيتيت فلاش تكون في لا ليني ا امبوسيبل. يعني الا كانت هذه زرقاء اوتوماتيكمون لا ليني كورونت كتكون لا ميم. هذه احنا ليبرينا الحاجه الثانيه. الحاجه الثالثه شوف غادي نستعمل هاد لوبجي هاد البارامتر اللي كيجيني. ريغاردي داتا جريد فيو سيل ايفنت ارك. هذا سي ان ارغيومون اللي كتصيفطوا لي الداتا جريد فيو من كنكليكي عليها. اشنو ريكوبيريت كولون اندكس يعني هاد لا سيلول اللي غادي نكليكي عليها شحال الاندكس نتاعها في الترتيب نتاع لي كولون. كليكيت هنا غادي يصيفط لي 0 1 2. كليكيت هنا غادي يصيفط لي 1. كليكيت هنا غادي يصيفط لي 3. كليكيت هنا غادي يصيفط لي 4 et ainsi de suite. Qu'est-ce que je peux récupérer عاوتاني معاه؟ Je peux récupérer row index. شفت هاد اندكس هاد اندكس هذا row je peux le récupérer ب current row.index ولا je vais récupérer ب e.row index. يعني لا سيلول اللي غادي نكليكي فيها اش من ليني راها موجوده. ها انت ديجا في اون سيلول tu peux récupérer la colonne ديالها et aussi tu peux récupérer la ligne ديالها. عندنا نشوفوا شحال ديال لي شوز جو بو ريكوبيري. وهذه زدتها غير تركزوا معايا. دابا الا قلت لك ميساج بوكس dgv.rows ها هما dgv.rows هادو هما لي ليني. انا جيت قلت له مانا روز راني باغي في هادو. شوف هادو لي كروشي نتاع الروز ياك مانا روز e.row index. انت دابا ملي غادي تجي تكليكي على واحد لا سيلول ياك كتكليكي على هاد لا سيلول ياك كتقول له e.row index يعني السطر اللي راه حنا كليكينا فيه. يعني انت وصلت شوف دي جي في سيبوزو انك كليكيت على لا ليني الزاوجه الاندكس ديالها شحال 1 يعني e.row index يساوي 1. انا الا قلت لك دي جي في هذه هي دي جي في ديالي بوين روز وعطيتك هنايا e.row index. داكوغ يعني انت فين وصلت؟ انت وصلت لا ليني اللي كليكيت عليها بوين غادي نزيد لها بوين سيلز يعني انت راك كتدخل لي سيلول ديال هاد لا ليني اللي كليكينا عليها وبين قوسين غادي نقول لها بوين كولون اندكس يعني انت راك كتوصل حتى لديك لا سيلول اللي كليكينا عليها. يعني بحال نتايا راك توصل حتى لاش راك توصل حتى للكورنت سيل بهذه الطريقه. من هنا لهنا راك توصل حتى للكورنت سيل. من هنايا لهنايا وصلت للكورنت سيل. يعني يا تكتب كورنت سيل يا تكتب هذه يعني حتى هاد ليكريتور ما خصش تكون عندك بيزا. بوان فاليو هادو كاع راني جبت بوان فاليو يعني غادي نجيب دابا لو كونتوني. داكوغ شوفوا دابا اون فا كونتينيي. داكوغ شوف غادي نكليكي هنا. داكوغ بيان سور هذا كيوقع ديال السيل راني ما حيدتوش. داكوغ دابا غادي نكليكيو على هذا كليكيو على الكتبه. غوغارد هذا بيان سور ما حيدتوش. اش كيقول لي؟ كيقول لي لاندكس اللي كليكيت عليها لاندكس 1 وي حيت 0 1 ماشي 1 2 0 1 زيد. ثانيه كيقول لي لا فالور دو لا سيلول كورونت. لا فالور دو لا سيلول كورونت هي ا
هادي ريكوبيريناها بكيرون سيل بوان فاليو. كيقول لي لا كولون نتاع لا سيلول اللي كليكيتو عليها هي زوج 0 1 2. كيقول لي لا ليني ديال لا سيلول اللي كليكيتو عليها هي 1 داكوغ 0 1. وكيقول لي في التالي لو كونتوني ديال لا سيلول هو داكوغ هو A. سي تري بيان باسكو لا جو ريبون لكاع هاد لي ميساج اللي راهم مكتوبين هنا. داكوغ دونك هنا سيتي تري امبورطون، سيتي تري امبورطون انكم تفرقوا ما بين الكليك، يعني مين كنكليكي في شي بلاصه من غير ان سيلول، ولا ملي كنكليكي في ان سيلول، كليكي في ان سيلول ياك اللي ما كتبتش ما كليكيتش على الكتبه على لو كونتوني كيوقع السال كليك، وعلى ملي انني كنكليكي على الكتبه. داكوغ ملي كتكليكي على الكتبه ريغاردي داكوغ هو كيقول لك بلي الفاليو اللي كليكيت عليه شكون هو لو 1. دونك سي تري امبورطون باش المره الجايه ان شاء الله ملي غادي نمشيو وريتكم دابا كومون انسيري دي كولون من جميع الانواع. دابا تعلمنا اننا ملي كنكليكيو شكون اش من ايفينمون انت غادي خصك تستخدم باش انا ملي كنخدم شي ايفينمون انت خصك تتبعني وشنو هو ليفينمون اللي راني مخدمو وعلاش. داكوغ وغادي نشوفو دابا كيفاش نستعمل نوصل نشوف شكون اللي مكوشي، نوط على ان بوطون كيفاش كيصرا اكسيتيرا اكسيتيرا. هادو غادي نفرقهم على 3 بوتيت فيديو، وحده على لي كازا كوشي، وحده على لي بوطون، وحده على لي كومبو بوكس. الانيماتور ديالكم بالقسم الشديد، وغو ميرسي وحييكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد.